ان اللہ تعالی خلقنا وخلق فینا النفس وفی اول المرحلہ هو النفس هي الامارہ ثم لو انسان جاہد علیہ المجاہدہ یصیر لواما ثم مطمئن اخیرا. لہذا بعد الایمان افضل النعمہ بعد الایمان والتقوی. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ بعد الایمان. لیکن آمنوا هو فعل الماضی ان الایمان لما يدخل في الانسان لا يزيل سهلا الحمدللہ. لیکن اتقوا اللہ والتقوی هو لا یاتی مرۃ واحدہ فیہ جہد حتی الموت. لأن نفس الشیطان هو يهيج النفس والنفس هو يهيجنا إلى المعاصي. دائما الإنسان يراقب نفسه وقلبه دائما. وبهذه التقوى إن شاء الله جهدنا في الدين يأتي فيه يعني اللون يأتي صبغة الله يأتي بالتقوى. لو كان الداعي متقيا والمعلم متقيا واليوم متقيا كما جاء في الحديث من صلى خلف تقي كأنما صلى خلف نبي. بالتقوى إمامة المتقي كذلك المبلغ لو كان متقيا المجاهد متقيا المدرس متقيا يزر أسره. لهذا دائما يراقب الإنسان الأول يراقب قلبه. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال التقوى ها هنا وأشار إلى قلبه. يعني التقوى يبدأ من القلب ثم يزر الأعضاء. لما كان القلب متقيا التقوى يجي في العين وفي الأذن وفي اللسان. دائما يراقب قلبه. الإنسان دائما يراقب قلبه ماذا يدخل ماذا يخرج ماذا يدخل فيه ماذا يخرج. يحافظ على الأعضاء دائما على العين على اللسان وعلى الأذن كل أعضاء الظاهري. هذا يكون في كمال التقوى فيه. كل مؤمن متقيا ولكن لازم کمال التقوی هو المرغوب والمطلوب. کمال التقوی ان شاء اللہ تعالی وبهذه التقوى يكون وليا لله تعالى. ان اولیاءه الا المتقون. من كان ولي الذي كان متقي. الولي المتقي ولي الله وولي الله متقي. هذا سوا سوا. هذا یعنی لازم دائما انسان یراقب نفسه. عن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یقول حاسبوا قبل ان تحاسبوا. حاسبوا قبل ان تحاسبوا. ان شاء اللہ تعالی بارک اللہ فیکم.